من زيزو ذا ياسر يفركح برجولية. لا عاد، لا يا جلاس لا. عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في فيديو جديد، معكم الكوارجي. مرحبا بالكوارجية والناس اللي تحب الكورة. عزيزي المشاهد، مادام شفت في تصويرة الفيديو الاهلي والترجي، مادام كنت تحب تتفرج في الطرح وجاي لهنا تحب نحكيو كورة ونحلوا الماتش واحدة واحدة، فمرحبا بالناس الكل. donc كالعادة ما تنساوش تعملوا like و subscribe، تبارتاجيو الفيديو هذا مع اصحابكم، ويلا خلينا نبداو نتفرجوا في الطرح مع بعضنا. donc هاو الماتش لهنا باش نبداو نتفرجوا، بسم الله. يلا هنا جوارات تدخل شوي. donc هذايا الدخلة نتاع الترجي الرياضي التونسي، معناها جمهور جاي برشا، الحق نتاع ربي ظهر لي عطاو اكثر من 40000 ولا 40000 فيما فوق جاو. دخله معبرة الحقيقة نتاع ربي، يعني تعاطفا مع غزة ومنظمة تحسها الدخلة ودخله de qualité. معناها جمهور الترجي تعرف شنو هي، جمهور والع. اليوم قال لك يا اما نربحوا يا اما فماش. قال لك التيكيات هبطت منا في ساعة ما تشريو تك تك ما بقاوش. باش تعرف معناها راهو جمهور الترجي بالنسبة لي هو contre الاهلي راهي مسالة حياة او موت. يلا بسم الله نبداو الطرح نتفرجوا. يلا يلا، اوه ما تعدتش ال passe، ما تعدتش. الفريق التونسي لدينا لمسه تمرير انطلاقة من زيزو. اوه faute technique، faute technique على زيزو. لازم يعمل faute technique هكاكا، خاطر كان تعدى يمكن ينجم يعمل حاجة خطيرة برشا. للاهلي عن طريق ديانغ، عوده الى الخلف. ديانغ. بعد ذلك هاني. اوه. يحاول ريتها. في وسط الميدان اهلاويه مستمره، عرضية ترسل عالي. contrôle، اغزر اغزر، contrôle فسخ ثلاثة من الناس. عودة إلى الخلف بعد ذلك هاني يتقدم إلى الخلف بعد ذلك هاني. اوب ثلاثة من الناس هاهم اخويا، ديارا ظهر لي ويانساس وش اسمه دانو، فساخهم بال dribble صغرون. ملاعب هذا joueur اسمه هاني. يلا يا دانو. لكن الضغط من لاعب النادي الاهلي، عوده الى الخلف للترجي، ما زالت للترجي، نقلت للترجي في الطرف الايسر في محاولة مرور. ينساس. في عوده. سنتير. ما تعدتش باه. الى كره في وسط الميدان ياسر. ملا faute عملها دراجر برجولين. الكره الى اقصى اليسار. اغزر. ممتازة رائعه، عندها كره في وسط الميدان ياسر يصل كره. يعني دراجر عمل faute برجولين، ما كانوش قدم خليها ظهره معرض. شفتوا جاي عيط عليه لهنا متغشش توقال. هذه اول فرصة دقيقة 10. ملا دانو، ملا دانو، ملا دانو، ملا دانو، مش عادي برجولية. يا ذكرني، تعرف شكون؟ مخي مشي طول style jeu نتاع الرامو ويانيك نيان. مش قلت لكم على الترجي التونسي تحب جوارات كيما هكا، محبوبين هذوما جوارات هكا اللي يعمل effort physique ياخو ويمشي يقدم وحده ما يخافش. موجودة في وسط الميدان الاخرى لمصلحة النادي الاهلي في وسط الملعب، لدينا لمسه في التمريره، نقله قصيرة. لهنا دراجر. عرضية بعد ذلك. لهنا في اللحظة هذيا بالله خلينا نرجعوا لها دقيقة بركه، في اللقطة هذه لحظة بركة، اهاي اهاي. ملعوبه الكره اوبيلو، لكن تغطيه موجودة في وسط الميدان اخرى. هاي فازة هذه توغاي، توغاي normalement ما يرجعش كورة هكاك، الحقيقة نتاع ربي ما لازمش ترجع هكاك الكوره، معناها يطيشها. normalement توغاي كارو حل الكورة ووسع في اللعب ويلعب واحدة واحدة خير من انه يرجع كورة لتالي، فهمت؟ خاطر كانت نجم راهي يعني تعمل خطر على دفاع الترجي وتعمل خطر. هاكم باش تشوفوا انتم لحظة واش باش يصير. لمصلحة النادي الاهلي في وسط الملعب لدينا خذاوها ضربها، شو كان ينجم يقلبها لهنا، جاب ربي دراجر معناها خذاها في اللحظة دي. ديارا normalement هذا عمل faute في بلاصة خايبة شوية، يرجعها لانه بالراس. دانو الحاجة اللي باهيه فيه انه يرجع في les balles arrêtées ويعني في les corners تلقاه، وبخلاف هذا attaquant قوي معناها. حوار الرؤوس يستفيد منها الترجي لكنها بتعود اهلاويه من الطرف الايمن عن طريق زيزو بمهاراته. زيزو يقلق برجولية. رائعة رائعة كانت الكره. اوه جاب ربي بن حميده، ذاك بن حميده منعها في الصحة. عرضية الآن تأتي الكرة تلعب. corner. بعد ذلك الآن فرصة مرور، الله على كرة وتسديدة تأتي أهلاوية ما زالت عن طريق زيزو، لك مدافع الترجي. ادخال هنا نحاها. شوف بالنسبة للاهلي يعني normalement توا في المرتبة الثالثة في البطولة نتاعهم، وحسب ما سمعت معناها امورهم خايبة. برجولية كيف تجي الرادس راهي جمعية تعرف تسافر، مش من اليوم معناها من قبل الاهلي معناها معروفة كي تجي الرادس راهي تعرف كيفاش تسافر وتعرف كيفاش تلعب، surtout عندها ديما ال possession de la balle ديما تكون عندها هي اكثر منه واحد، خاطر في الطرح هذه الترجي التونسي. ما لعبش comme il faut، ما دورش كورة برشا. الحق ترى لعب بعد لعب ال jeu direct، لعب معناها ال jeu direct، ما بقاش يدور في كورة طول. خويا ايش عندك؟ هاي بر طيش على دانوك ياخو، طيش على الاخر ياخو. فما كورة نتاع اوكبيلو تشوفوها بعديك شويه، فما كورة باهيه نتاع اوكبيلو وقتها حط الكورة في ظهر l'arrière droit نتاع النادي الاهلي، مشى بها شوية ديارا وعطى passe لدانو، وكانت محاولة قوية برشا، وهذيك اخطر محاولة في ال première mi-temps. donc هاكم تشوفوها توا، هنا خلينا نتفرجوا واحدة واحدة. الايسر سريع، الكره في اليسار، تقدم تريزيجيه يحاول فيها. ملا تريزيجيه. تريزيجيه. اوه يو يو، ملا تريزيجيه، ملا تريزيجيه وملا بشير بن سعيد زاده. يا هي كره. ملا الباش. يا هي فرصة او يا هي تسديده من هداف البطوله. باهي باهي برجولية. شوف، ممكن فما برشا عباد باش تقول راهي الشوطه هذه جت في الوسط، ما هو مقدم، donc لازم يعمل هكاكا ولازم ينحيها بال façon هذيك، حق نتاع ربي. باهي والله باهي. وفلا كرة بشكل ممتاز، خطيرة، تصويب لكن ديما ريت، نقول لكم انا يتقلق الاهلي، يتقلق ديما تعمل في الفرص، يعني اخي بحالتها ديما تعمل في الفرص. لمصلحة النادي الاهلي، زيزو الى بن شرقي، بن شرقي يتقدم. أوه، شنو هي بن شرقي هذا؟ اشرف توغل، اشرف تقدم، نقل إيه، الكرة. به. الكرة ما زالت قصيرة، بعد ذلك دانهو دانهو أوه، دانهو، التسديدة. يو، يو، يو. لكن او راح فيها زيزو، زيزو تقدم من الطرف الايسر، زيزو يتعثر لكنه ينهض الكرة. من زيزو ذا ياسر يفركح برجولية. يا عيني على تريزيجيه. ليه عاد؟ يا عيني على ليه يا تريزيجيه. جلاس؟ لكن ليه؟ في الأخير الكرة مقطوعة لمصلحة النادي الأهلي. هاني. الله الله الله، اوه يو يو يو، من سي زيزو هذا الهم الازرق هذا. كرة مفوتة. فوتها. مش مشكلة إيه. في بالكم اللي الترجي الرياضي التونسي من 2017 وهو يوصل للربع النهائي دوري ابطال افريقيا؟ في بالكم ولا؟ معناها هذه حاجة باهيه على الاخر هذه. تعرف معناتها الترجي الرياضي التونسي ديما محافظة عندها، معناها ديما الترجي الرياضي التونسي عندها intervalle stable ديما تلعب عليه، معناها قاعدة تطلع تهبط، معناها محافظة على ال stabilité نتاعها، معناها ما ديما توصل ديما باللي اخي وظروفها وديما توصل. كيف يبداو الجمهور معناها يقولوا الترجي راهي خايبة توصل، ترجي باهيه راهي توصل، يعني هكا ولا هكا باش توصل. من اصطفت حتى قبل هذا اللقاء، كرة تصل عالية الصوت. يلا ولا هلا غلطة من الجول، ما استغلتش comme il faut الحق ترى نشوف هذيك. الميدان عن طريق ديارة، ساس يتقدم، يان. يا أوه. لكن تغطية أميز هاني. انا شفت حسب ما شفت الحقيقة نتاع ربي ينساس وتقا يعني ما مش موجودين، première mi-temps كامل ما مش موجودين، الحق نتاع ربي. كرة منقولة من الطرف الايمن، لمسه بشكل ممتاز، امام عاشور مر، امام. امام عاشور تو normal هيك برجولية، حاجة كيما هكاكا ماهيش normal راه. عرضية الاهلي، كره وانطلاقه، محاولة تاتي بن شرقي. ملا passe، ملا شرقي هاني وملا هاني وملا بن شرقي وملا الاهلي يا معلم. المرة الاخيرة يلا. التي تجاوز فيها هذا الدور، كره منقوله. يا ينساس ما مش هو الحق تاع ربي، première mi-temps مش حاضر. عنده كرة يراوغ، يحاول تريزيجيه، مازال يتوغل، يسقط. يقلقوا يقلقوا الاهلي يتقلق برجولية، عندها des ailiers، les ailiers نتاع الاهلي يقلقوا برجولية. على ارضية الميدان. تريزيجيه هذا و لمسه من الطرف الايمن، عرضية قد تاتي، خطورة قد تاتي، ممتازة الكره لكنها في الاخير. باهي باهي من باهي باهي. بالنسبة للقارن نحكي في ال rôle offensif نتاعو راه مش حاضر، اما هاك كيما تشوفوا في ال rôle défensif نتاعو ديما تلقاه ديما موجود، اللهم صل على النبي عليه. الابعاد لكن يلا. ما زالت ابعاد من جديد. فرصة اهلاويه لكن هناك هذايا phase penalty. شتت هذه الكره طويله. هذايا phase penalty اللي يحكيو عليها، هذا اللقطة اللي احتاجوا عليها الجمهور الاهلي، قال لك لازم تعطونا بينالتي وكل شيء. الحقيقة نتاع ربي يعني نشوف يعني اذا كان طاح joueur الاهلي وقتها نحكيو على بينالتي، ما دام هو ما طاحش معلش ما تعطاش برجولية، كيما حاجة كيما هكا ما تعطاش. نتصوروا انا ما فماش arbitre réglo كيما ال arbitre اللي شد في طرح الاهلي والترجي البارح. بالنسبة لي ما نشوفش بينالتي في اللقطة هذه معناها، اما اذا كان طاح وقتها تولي لغة واحدة اخرى ولازم يرجع للفار ولغة هكا ومنا ومن غادي، فهمت؟ هاي فاستانو. وفي المرة الثانية. صحيح فيها وعليها، فيها وعليها. ديارة عرضية، ينساس في الانتظار، ساس في ينساس شبيه ينساس يا اخي، الولاد شبيه ينساس هكا معناها مش عويدو okay ينساس. الطرف الايسر، كرة منقولة عن طريق امام عاشور. ملا دراجر يلا. ديانج ينقل كرة بن شرقي. ثم باسيت قاعدة تمشي من غاديك. هاني في فرصة عرضية بالنقلة قصيرة، الكرة ما زالت، الكرة ما زالت عرضية ترسل بالراس من عند الكرة. توجاي موجود. منه التقدم. لكن لهنية اللقطة هذيا مش عادية والجولية. أوكبيلو. ولا passe. خطيرة للترجي. اوه يو يو يو، زحب هذيك كان دخلت يولي سيناريو واحد اخر في الطرح. الحق نتاع ربي ممكن ياسر الترجي تربح 2-0 3-0 عادي، والله عادي كان دخلت الكره هذيك. اوغبيلو مش عادي. علاش خويا؟ خاطر يلعب لك تحت ال pression. توا في اللقطة هذه جمهور الترجي يعيط عليه، يعيط مش normal. معناه هو في عقله خذا كورته مشى بها، عمل ال vision تاعو، عطى passe جابت الخطر. ما شاء الله عليه برجولية اوغبيلو، معناها joueur يعرف يلعب تحت ال pression. مصطفى شوبير ال gardien نحاها، معناها برافو عليه الحق تاع ربي. مصطفى شوبير، مصطفى شوبير كان تتفرج فينا اعمل like و commentaire. لهنا دخلنا في ال deuxième mi-temps باش نبداو واضحين. طب. لاعب الاهلي اشرف لكنها بتعود دانو دانو. اه يا دانو، شبيك؟ هذا قطوس خويا يحب الاهلي. هاو تحب الاهلي ولا الزمالك انت؟ ها ما يجاوبش. yes. بالعني راهو جوتو باش البنات يقولوا شو محلاه ما بني cute محلاه. شوي بشوي، لحظ لحظ لحظ، برا برا، خدمت بيك، برا شر كس، برا شر، ما عادش تحكي معي، خدمت بيك تو، خذيت بيك حاجتي، خذيت بيك حاجتي يا قطوس، يلا. في تمريره دانو. بلا دانو، يلا. دانو دانو. اوه يقلق دانو، يقلق وجهه لا يعطيه الصحة. يتسمى عادة طرحه برجولات، حد لين يسمى عادي طرحه. في كرة عرضية لكن الراس. بالراس corner. من هذا اللقاء لكن الاهلي يصنع. في الدقائق هذوما الترجي بدات تعمل في ال pression على الاهلي. الحق تاع ربي بدات تعمل في ضغط كبير على الاهلي. الفريق الاهلي التصويب الان تاتي سهله. ملا بشير، بشير واقف منظم. يلا. الخطورة تاتي بالراس خطيرة ولكن سهلة من جانب بالعمري. بالعمري زاد قلق هذا بالعمري. خطيره. l'arrière gauche نتاع normalement l'arrière gauche نتاع الاهلي قلق هذا بالعمري. خاطر علاش؟ خذا الثقة في روحه première mi-temps puisque اللي يانساس مش حاضر، يانساس مش قاعد يعاون في دراجر. شبيك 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 برافو خويا شبيك. donc بالنسبة لبالعمري يانساس مش قاعد يعاون في دراجر في ال première mi-temps، هذاك علاش دخل في الطرح ولقاها سهله، سيره ال couloir من غاد لقاها سهله، donc دخل في الطرح بالعمري ويعدي في طرحه. جماهير الاهلي هذوما لهنا ال arbitre رجع للفار كما قاعد نشوفوا لهنا. انا برجولية في اللحظة هذيا شفتها penalty، penalty صحيحه ما فيهاش معناها كلام ولا حتى شيء، بينالتي صحيحه تتعطى للترجي وكارو من الاول عطاها للترجي. ما فهمتش علاش بقاو الوقت هذا الكل. donc في الدقيقة 68 لهنا ايش باش يقول ال arbitre؟ يلا ال arbitre. penalty للترجي الرياضي التونسي في الدقيقة 69 يعلن عليها الحكم. جمهور الترجي قال شوف الشنعه يا معلم والفرحه نتاعو. كاو بينالتي صحيحه برجولية، بينالتي صحيحه حق تاع ربي 100% باش شوتها توغاي. في ركلة جزائيه توغاي على التنفيذ امام. يلا يلا توغاي، توغاي وشوبير، وينجح توغاي في تحقيق الهدف الاول للترجي الرياضي التونسي. عمل له التكنيك نتاع المهمشه، يوهم له باش يشوط له على اليمين يشوط له على اليسار. شو جمهور الترجي انت يا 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 احسن شنعه واحسن جو بالنسبة للجمهور ديما بعد البونتو الاول، عرفتك تشنع بغنايه وتشد بعضها في ال virage وكل شيء. بونتو الاول donc 1-0 لهنا توغاي marqué. لهنا الاهلي باش تحاول تضغط والترجي باش يسكر الواحد. لهنا يانساس apparemment باش يخرج، ما نعرفش. هاي اللي احكي لكم عليها شنعه، هاي جمهور شنعه شنعه. كرة تلعب ساقطة داخل منطقة الجزاء بالراس، تتحول الكرة من جديد ياساس في الاستلام. يلا. بعد ذلك التحضير في كرة المين، كرة ما زالت مستمرة، ينساس في كرة عرضية خطيرة تأتي ولكنها مبعدة. plus ou moins اهون شوية ينساس في ال deuxième mi-temps، اهون شوية الحق تاع وتلقى منظم معناها رجع deuxième mi-temps ما sans faute. وهنا انطلاقة للتعزيز، قاعد يعرف كيفاش يقص الكره نتاعو. محاولة مرور. يلا اوه يا انساس، اوه اوه الله يهديك، الله يهديك يا انساس. برجولية كانت ماركة البوتو الثاني ترتاح على الاخر ترجي، خاطر ماك تعرف في القاهرة اخويا، في القاهرة اخويا راه ماتش صعيب، déjà يعرفوا جمهور الترجي الحكاية هذه. الاهلاوية الخطيرة الراسية ولكن باه فما défense، فما défense. جلاسي. دفاعات الترجي. جلاسي ولا توغاي؟ ليه توغاي هذاك؟ وهنا فرصة عرضية ممتازة هوبا ولكن الى خارج. جاب ربي، جاب ربي، الحمد لله جات البر. donc لهنا وفات طرح apparemment. Donc لهنا وفات طرح بالانتصار الترجي الرياضي التونسي على البوجولي. الاولاد اكتبونا رايكم معناها على الطرح هذا الكل ككل، معناها كيفاش شفتوا الترجي، كيفاش شفتوا الاهلي. نحب نسمع منكم الحق نتاع ربي. donc لهنا وصلنا لاخر الفيديو. تنساوش كالعادة باش تعملوا like و subscribe وتبارتاجيو الفيديو هذا مع اصحابكم. باذن الله سامي العلي معناها باش نعملوا باذن الله زاد باش نعملوا react على الترجي والاهلي في ماتش في القاهره. donc لهنا وصلنا لاخر الفيديو. peace.